Recette كسكسي جيري اكسبريس بالخضرة مفور حاضر باش يحضر في 4 دقايق وما يستحقش تفوير. نقصوا الخضرة متاعنا: قرع أخضر، سفناريا، بصلة بيضة وبصلة حمراء. نصبوا كاس كبير زيت زيتونة ونحطوا فيه بصلة مقصوصة مكعبات، نزيدوا عليهم 3 مغارف كبار tomate concentrée وقرن فلفل شايح، عليهم 100 غرام حمص منفخ و100 غرام فول. نمرقوا بالماء الدافي ونزيدوا عليهم الخضرة اللي قسيناها. من بعد نفوحوا بمغرفة صغيرة ملح، مغرفة صغيرة فلفل أحمر ونخليوهم يطيبوا 20 دقيقة. بعد ما تحضر الصوص متاعنا نجموا نخبيوها في ال réfrigérateur ونستعملوها en mode batch cooking. احنا استنينا الصوص متاعنا تحضر، من بعد نكيلو دوزة كسكسي جيري اكسبريس ونسقيوها بدوزة ونص صوص تغلي. نحركوا الكسكسي متاعنا باش الحبات يتفرقوا على بعضهم ومن بعد نغطيوه ونخليوه يرتاح لمدة 4 دقائق. كسكسي جيري اكسبريس بنين ويحضر في 4 دقائق محسوبين. صحة وبالشفي ليكم.